السلام عليكم l'équipe، لازم تسمعوا لي، c'est très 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 urgent. عباكم l'équipe بلي انا كنت داير حساب باش نروحوا للترك باذن الله نشوفوا la finale تاع Champions League. La finale حتكون نهار السبت، ومازال هاد الدقيقة راهي شغل الدعوه. ومع من كنت رايح انا؟ كنت رايح انا مع le gagnant، مع الفائز اللي ربح في tournoi تاع Play اللي organisato Clear. Clear c'est la meilleure marque de shampoing pour hommes، يعني من الاخر اللي دايرها كريستيانو. واش وانا كنت حابب نروح للترك نشوفوا la finale تاع Champions League، وراح يلعب فريق مانشستر سيتي مع الانتر. وانا قلت تماك باذن الله كنت ندير لكم الرود ب les stories نقلبوها، عندنا بزاف ما voyagيناش. ودوك في هاد الدقيقة راهي الدعوة شغل انا n'hésitيو، mais عندي possibilité باش نروح. وشنو هي؟ انه كاع كيما راكم تهجموا على ال compte تاع Clear هنا، روحوا abonnez le maximum وبعثوا لهم des messages في ال privé، اكتبوا مروان قروابي وعلامة تاع الترك، و capable باذن الله غدوه على 9 تاع الصباح نعطيكم la réponse تاع اذا اني رايح ولا لا. لا لو كان نتوما تضربوا عليا وانا اذا رحت لتما حتفهموا beaucoup de choses. الهجوم. L'équipe، اليوم على بالكم يوم الوطني للفنان. اليوم الفنانين يعني la majorité، تلاقيت مع بزاف فنانين، عرضونا لقصر الثقافه، عرضتنا السيدة الوزير الثقافه، وكانوا تماك وزراء، وكان كذلك تماك السيد رئيس الجمهورية عبد المجيد تبون اللي كان حاضر في التماك، وين فطرنا كاع كيف كيفيتو، وعرضونا نفطروا كاع في رحبه. يعني بكل صراحة حتى الفنانين اللي كانوا حاضرين تماك نحييهم بالمناسبه، ضربنا كاع costumeات، يعني ال costume كان حاضر بقوة من الاخر. وراكم على بالكم كي تكون لابس ال costume وتمشي وتسمع الصوت تاع الصباط يدير طراق طراق طراق، تحس روحك même انت مسؤول تاع وشنو ما على باليش، يعني mais تحس روحك مسؤول تاع كاش حاجة. وكي تكون تفطر وعلى بالك بلا محضرين تماك الوزراء وراهو حاضر رئيس الجمهوريه، معناتها تفطر وانت على بالك بلا تماك رئيس الجمهوريه، ما تبداش زعما تغمس ولا تسيي زعما دير ساندويتش ولا اليوم غير الموس وفرشيطه خباط، اليوم غير هكذا. Oui، واش كنت تقول لي؟ Ça va، لاباس؟ ما كاش هذيك زعما تاع هكذا. نقول لك حاجة اسمها الفطور تاع اليوم c'est quelque chose خو، تحس بالمسؤوليه، تحس غير هكذا، غير دي جي، غير هكذا موس فرشيطه موس فرشيطه. الخبز normalement ترفدو normal. انا tellement كنت خاف نتبهدل ولا كنت خايف نتبهدل، même الخبز ضربته بموس وفرشيطه هكا. Ça va، لاباس؟ Ça va. هذيك la serviette من en tous les cas نقول لكم حاجه، même les plats اللي كليناهم تماك شغل تحس les plats تاع مسؤولين، ماشي زعما ماشي داك plat زعما معمر اللي تعيط serveur تقول خويا زيد لي sauce maison. لا لا، ما كان هادو ما فيهمش sauce maison، c'est des plats شغل même ال plat على بالو بلا حين ياكلوه عباد زعما شغل incroyable. شغل هذوك les plats c'est pas des plats اللي رايحين يطاشيوك ولا حاجه، هذوك les plats تقدر انت طاشيهم، c'est du saumon avec du هذوك les plats شغل tellement classe، ما تلعبش زعما تعرفهم زعما ما تاكلهم في حومتك، ولا ما تلعبش زعما يجيبوك تاكل ما تقول oh j'adore les sardines بالمعجون، c'est mon plat préféré. لا، c'est des plats تاع حسابات. En tous les cas هذا الشيء كاع باش نقولوا برك بلي ça nous a fait plaisir، وان شاء الله المزيد من الاعمال الفنية باش نفرحوكم كاع، وشكرا. L'équipe، بدون اطاله حبيت نقول لكم صباح الخير عليكم، ورانا منطلقين الى تركيا باش ان شاء الله نشوفوا la finale تاع la Ligue des Champions. انا مع عمي ناصر، صباح الخير عمي ناصر. صباح الخير. La grande classe عمي ناصر. Oh là là، انا كيشت عمي ناصر moral وطالع. Direction l'aéroport، نرفدوا الفائز اللي جاي معايا، والسلام عليكم. خال حبيبي Clear complet، اروح اروح. L'équipe، هذا هو مهدي، هذا هو اللي ربح في ال tournoi اللي داروا Clear تاع Play. تسمى انت حاب تقول لي غير صباعتيك هما اللي لحقوك للترك؟ غير صباعتي يا خويا. سيد بصباعته راح يشوف la finale تاع la Ligue des Champions. Ça va حبيبي؟ Ça va خو، bien. يا خويا حبيت نقول لك حاجه، سمعت الصوت هذايا؟ Oui. هذا هو الصوت اللي حندير نهار الود. هذه هي. هذا هو التراك، راح يعاودوا يقولوا للجزائر كيما كانوا بكري. مهدي ربي يحفظك، ça fait plaisir ومرحبا بك خويا. صحيح.